مرحبا. واحدة من أكثر الشغلات اللي ممكن تواجهنا هي كيف نكتب تعابير ومعادلات رياضية عن طريق برنامج الوورد بشكل سريع. أوفيس الجديد أتاح لنا هاي الإمكانية بشكل أسرع من قبل. كيف ممكن نعمل هذا الإشي؟ أول إشي نكبس على Insert. على اليمين في عندي Equation، في عندي جنبه سهم، بكبس على هذا السهم. في عندي عدة خيارات، واحدة منهن Ink Equation اللي موجودة، ولما ببرك المؤشر عليها بيكتب لي Insert Mathematical Equation using your handwriting، يعني بشكل يدوي. نكبس عليها تظهر لي هذه النافذة. في هذه النافذة ممكن أكتب بالجزء الأصفر المعادلة اللي أنا بدي إياها أو التعبير اللي أنا بدي إياه. مثال، لو بدي أكتب المعادلة التالية 5x زائد 1 يساوي 2. أعطاني بالبريفيو فوق 5x زائد 1 يساوي 2، وهذا الإشي اللي بدي إياه. بكبس على Insert، ففعلا أدخل لي 5x زائد 1 يساوي 2 بشكل رياضي وبالشكل اللي أنا معتاد عليه. ممكن أدخل كمان تعبير، نختار السطر اللي بدنا إياه على Insert Equation زي ما حكينا قبل شوي Ink Equation. فرضا بدي أكتب سيجما، أعطاني سيجما رغم إني ما كتبتها بشكل دقيق. من إكس يساوي 1 يساوي 1 لإكس يساوي 5 للتعبير 2x زائد 7. بسكر قوس يساوي. إذا فعلا أعطاني سيجما من إكس يساوي 1 لإكس يساوي 5 للتعبير 2x زائد 1 يساوي 7. بكبس على Insert، طبعا أدخل لي الإشي اللي أنا بدي إياه. على هذا المنوال ممكن نعمل أي إشي بدنا إياه طبعا. بس نستعرض الخيارات الموجودة في الخاصية. كمان مرة Equation Ink Equation. خلينا نكبر. في إمكانية للحذف طبعا. هون بريفيو هير، هون ممكن أشوف إيش الوورد ترجم لي إيش عم بكتب، لأنه أحيانا ممكن واحد يغلط. فهون select and correct. فرضا أنا كتبت 3، فأنا ممكن الثلاثة هاي ما ترجم لي إياها بالشكل اللي أنا بدي إياه، فممكن أنا أختار هاي المنطقة. وهون يعطيني إيش أنا قصدت. هل أنا قصدت يعطيني كل الأشياء اللي بتشبه الثلاثة، مثل البي، مثل الصفر، مثل ممكن أنا خربطت فما بدي إياها الثلاثة، إنما بدي إياها قوس عن الشكل، فبترجم لي إياها لقوس عن الشكل. إذا أنا بدي أنظف كل اللي كتبته فوق ممكن أكبس على كلير. هيك ممكن ندخل معادلات وتعابير رياضية وأي شيء يخص الرياضيات في شكل سريع، ونوفر على حالنا كثير من الوقت. شكرا ويعطيكم العافية.